السلام عليكم. وفاء مزيان بخير، الصحه مزيانه، كلشي مزيان، الحوال طيبه. نتمنى تكون مزيان وقول الحمد لله. ما غنعرف قول الحمد لله، قول الحمد لله صاحبي، مالك قول الحمد لله باش ندوز الفيديو ان شاء الله. المهم خواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد، حلقه جديده ان شاء الله. في الموضوع هذا غنتكلموا على واحد الدوله اللي هي معروفه بزاف على الصعيد العالمي، بحال قليل اللي كيعرف الدوله اللي هي كيفاش تاسست وكيفاش تخلى الاسلام لهاد الدوله هادي. قلت لك المالديف، شنو عاد تخيل بالك؟ السياحه، المهم تفواج، المسارية، البلايات، الكوسطات الواعرين بزاف بزاف. الحق اخي المواطن، واش عرفت ان المالديف دولة اسلامية؟ يمكن كتعرفها كدولة اسلامية. اللي غرض من الفيديو هدايا هو كيفاش دخل الاسلام، وشكون دخل الاسلام. باش نعرف شكون دخل الاسلام، ما تنساش تجي بارطاجي، اشترك في القناة، بارطاجي هاد الفيديو هذا باش تعم فائدة، وفي الوقت تدعموني انا. نتلاقوا بعد الفاصل نشوفوا الفيديو ان شاء الله، تعرفوا دولة المالديف كيفاش تأسست، وصلت هاد المرحلة اللي هي فيها. يعني كما كتعرفوا ان دولة المالديف هي دولة اسلامية، دولة اسلامية 100%. يعني الدستور ديالها الشرط كيشرط للمواطنين ان الاسلام دين الدولة، واللغة الرسمية للبلاد هي اللغة الديفيهي واللغة العربية الفصحى. والرئيس ديالها هو احمد ابراهيم صالح. عاصمتها ماليه، ماشي مالي، ماليه. جزر المالديف في قارة اسيا والمحيط الهندي. رجعوا للتاريخ. جزر المالديف، جزر المالديف بحال السعوديه بحثوا فيها الناس التاريخ، ما فيها حتى شي حاجه اللي هي التاريخيه بزاف بزاف بزاف، لان هذيك الوقت، هذيك الفتره هذيك كانت البنايات ديالهم كيعدلوها بالاخشاب اللي بالتدقيق. يعني ذلك رجعوا عن التاريخ ديالها من فتره البوذيه الى دابا لهاد الساعه هذه. فتره البوذيه دخل جزر المالديف عبر الامبراطور انوشكا. لا، الامبراطور انوشكا، بقى الديانه البوذيه حتى القرن 12 عاد دخلت الاسلام. ولكن كيفاش دخلت الاسلام؟ شكون دخل الاسلام هذايا؟ في فتره البوذيه كانت التقاليد والاعراف اللي كانت في فتره حكم الديانه البوذيه، يعني تقلت الناس بزاف، بلعد التقاليد، بلعد الخرافات، بلعد الخرابيق، بلعد الغموض في هاد الديانات ما كنعرفوهم. هاد الساعه ديانات بزاف باقي فيهم هاد الغموض وهاد الشيء هذايا. كيفاش تحولت من دوله بوذيه الى دوله اسلاميه؟ في هذا الفيديو ان شاء الله عن البوذيه. بعد بعد المعلومات ولا بعد الخرافات اللي كانت عندهم. هي كانت عندهم واحد الحاجه كيعدوها من شهر لشهر اللي هي قاصحه بزاف، ما تمناش نعدوك، ما تمناش. شنو هي الحاجه اللي كيعدوها؟ كانوا يعدوا واحد الحاجه اللي هي كيظلموا فيها الاناث بزاف ولا نساء. كل شهر كيعدلوا قرعه على منزل معين، كيجمعوا الناس اللي في ديك القرى في جزر المالديف كاملين وكيعدلوا قرعه. كل شهر كيعدلوا قرعه، فيما طاحت كدو بنت، كيبيتوها في واحد الكهف ليله كامله، وغدا في الصباح كانوا يدفنوها. يعني علاش كيهربوا؟ زعما من غضب شيطان البحر اولا جن البحر كما كنسميوه هما، جن البحر اللي هو رانا ماري. يعني باش ما يغضبش عليهم، ما يعمل لهمش العواصف، ما يعمل لهمش بزاف ديال الحوايج. حتى جا ابي البركات حسن البربري في القرن 12. هنايا عاد تغير جزر المالديف راسا على عقب. يعني تقلب لها المجازر ديالها تروم، ما فهموا والو. رجعوا فتره الاسلام. كيفاش دخل الاسلام؟ كما كنعرفوا ان العاصمه جزر المالديف هي ماليه، في وسط العاصمه، في وسط العاصمه، في السنتر، في احسن موقع العاصمه. كتزاد واحد القبر اللي هو معروف، واحد القبر اللي هو معروف بزاف بزاف. تما كيعظموا درجه من التصورات تقريبا واحد الدرجه، كيعظموا واحد الدرجه ما تصوروهاش كيفاش هي. هاد القبر هذا واحد الشخص اللي اسمه ابي البركات يوسف البربري. من اسمه البربري معروف انه ماجي من شمال افريقيا، يعني بالذات من المملكه المغربيه. هذه الرحله وداعيه جاز في جزر المالديف في القرن 12، يعني قبل ابن بطوطه بعامين. وابن بطوطه هو اللي وصلنا هذه الرساله هذه، واكتشفنا كيفاش دخل الاسلام لجزر المالديف. الفتره اللي كان فيها ابي البركات دخل جزر المالديف، سلم عليه الدو سلطان شينورازا اللي كان حاكم البلاد ديك الساعه، وكان تابع الديانه البوذيه قبل ما يتعرف على ابي البركات البربري. كيف اقتنع السلطان او الملك في ذاك الوقت بدخوله الى الاسلام؟ هذه هي اللي كيفاش تقتنع، يعني بدون جهاد، بدون سيف، بدون قتل، بدون اي حاجه. الشيء هذا اللي ما قرووناش في التاريخ، ما عرفتش ما قروش في التاريخ. ما عرفتش علاش الداعيه بحال هادو ما كنعرفوا حنا. ابن بطوطه وغازونا تقلبوا ابن بطوطه مغربي، مغاربه حرار كيقلبوا ابن بطوطه، ما قرروهمناش في التاريخ، ما عرفتش علاش. لان فئه قليله اللي قالوا بحال شريف الادريسي، وما كاين امثله بزاف، بحال تعلمت امثله بزاف. حق اللي معروف بزاف هو شريف الادريسي وابن بطوطه. حق بالبركات يوسف البربري ما قروهناش في التاريخ. كنتمنى وزاره التربيه الوطنيه يقرروا لنا هذه البيئه. كيفاش سلم السلطان شينورازا في ذاك الوقت؟ كيقول
كيقول حسب الرحالة المشهور الأمازيغي الآخر ابن بطوطة، دخل جزر المالديف، بقى مع واحد شابات، بقى مع واحد المرأة بحال اللي كاري معاها، واحد المرأة عجوز مع امرأة كبيرة في السن بحال اللي كاري كيخلص في الفكرة ديالو، المؤونة ديالها كيخلصها وكتشوف أحوال الناس كيفاش تما. واحد النهار ما به ما عليه كينوض من عليه كيشوف كلشي كيبكي في الدار كاملة كتبكي بحال اللي كنازة كيكنازة، كلشي كيبكي، الدار كاملة كيبكي، ما فهم والو، سقسى عليهم، هدر معاهم لأنه هو عنده اللغة العربية، هما عندك الساعة اللغة الديبية هي ما كيعرفوا منه والو. جا واحد الترجمان على حسب ابن بطوطة اللي في جزر المالديف في القرن 14، يعني جوج القرون مورا أبي بكر البركات البربري. جاب الترجمان استفسر الامر، قال له واش عندهم الناس كيبكيو وما عرفتش علاش كيبكيو وشنو يوقع. قال له ودي من شهر كيعدوا واحد القرعه وكيدي واحد البنت، جات فيها القرعه كيدي واحد البنت كدات في واحد في الكاف فلاني، وغدا كيجيو في الصباح كيديوها كيحرقوها على حسب التقاليد ديالهم. ديك الساعه كانت كيحرقوا ديك البنت باش ما يغضبش عليهم يجنوا البحر او لا كما كيسميوه هما رانا ماري. قالوا لا ما يمكنش. قال له شي اللي كاين. قال له غنمشي في عوطه. قالوا نمشي في عوطه بالتخبيعات ديك المراه العاجز يعني تشوف تسمعوا معايا مزيان، غنديوها. قالوا انا غنمشي في عوطه في عوط ديك البنت بحق التوحيد مع سوق الخبر. اتفق معاه قال له صافي من اللي بغيتي. عوط غديو بنت بربري داوه معاهم، توضى قرا القران ومشى. بات ليله كامله لغدا في الصباح جات ديك المراه العاجز باغا دير بنتها باش تحرقها كما العاده التقاليد ديالهم العادات. كيستفاجئوا انه جبروا ابي البركات كيقرا القران، ما وقع له والو. فرحوا الناس ما عرفوا والو كيفاش هذا وصل الصوت تاع السلطان سينورازا، وصل له الصوت كيفاش هاد القضيه هذه. عيط له شرح له كيفاش هادي ابي البركات عرض عليه الاسلام. تودايش عرض عليه دخل الاسلام وهادي سينورازا اقترح عليه قال له اقم عندنا شهر، قام معنا شهر واحد اخر، زيد معنا شهر واحد اخر، واذا عملت داك الشيء كما هو موقع لك كل الشهر اللي ماجي انا كنسلم. قالوا شي صافي. زاد اليوم اتفقوا كيفاش غنسلم اخوهم، اتفقوا اتفاق بيناتهم وعد بيناتهم. درا معاهم شهر، جا الموعد بقى البركات عملنا في الديكور اللي عملوه المره اللي فاتت، يعني مشى توضى صلى قرا القران. الا كان كيقرا القران لغدا تصبح جا وجاب رواه كما هو، ما مسولاش من البحر لا حتى شي حاجه. سلم السلطان شينورازا سلم، تبعوه القبائل ديالو كاملين، عمم الدين الاسلامي على البلاد كامله، بناو المدارج، بناو المساجد، بناو كلشي باش الناس تقرا الدين الجديد، دين الرحمه، دين المغفره، الدين اللي كيصلح اي واحد كما بغا يكون يصلحو، وما كيدير حتى شي واحد. المهم بناو المساجد، بناو باش يعلموا الدين الناس، الدين الجديد اللي غيدخلوا فيه. وبقى عندهم ديك المغرب تما الضمان وتبعوا المذهب ديالو اللي هو المذهب الامام مالك رحمه الله. تبعوا المذهب الامام مالك. المالديفيين عندهم مذهب الامام مالك بحال المغاربه بحالنا حتى دابا. الا مشيتي للمالديف سقسي الناس اللي مشاو للمالديف عندهم مغاربه بحال اللي معظمين، بحال اللي عندهم واحد الكاريزما، واحد الاستقبال، واحد النظره اللي كتشوف بها المالديفيين، كتشوف كينظروا بها للمغاربه، واحد النظره اللي هي كبيره بزاف. لا شك في ذلك انه مؤخرا سقطت الفيزا على المغاربه باش يدخلوا جزر المالديف بدون تاشيره، يعني مشي للمالديف سير كما بغيتي. اي مغربي مشى جزر المالديف يدي معاه الباسابورتي ديالو بارك عليه ويسرى في المالديف كما بغا وارتاح. مشي للمالديف خصك تاشيره الدخول والخروج وحجز فندقي، الباسابورت هذا كما كتشوفوه بغارتكم هو مغربي، وسير في المالديف كما بغيتي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتلاقوا في فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش الاشتراك بارطاجي في القناه يوصلكم اي جديد. وهذا او فيديو ديالي الاولي. رمضان مبارك سعيد، نتمنى تكونوا بالف خير. السلام عليكم.